الشيء الثاني، وربنا قال وعدوا لهم ما استطعتم من قوة. ودي الاستعداد يا اخواننا. شوف العزة بالجيش ده، ما تسمع الكلام الساكت. ما في زول بيحترمك وانت ما قوي، ما في زول بيحترمك. ربنا قال وعد، ده قرآن، وعد لهم ما استطعتم من قوة.